زدت تخوفني. طيب بديت انت تضيع لي في الوقت اللي نجي الباقه وكل الحكايات. نحب عندي نربها الباقه نطول في زكامها هذيك. راني انا العبد لله. كيفاش نقول لك، محميه معناها. حاجة محميه يذبحوا في الحيوانات. Non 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 non. Je suis انا ناديه. ايش نقول لك؟ محمية معناها بعمل نعمل فوضى ما ناكلها الأم نتاع عمري. شكون حاميك؟ القحبة اللي فيه. شكون حاميك؟ شمت فيا شكون حامي، شو نقول لك انا شكون حاميني؟ سامحني باش نسألك، يعني كي يجيو كل جمهورية تو زاد ناكلوا امه كل جمهورية، خلصوا عليه في الشرب وزقهم الحوت وكل جمهورية نتاع زد. شكون هو؟ ياسر افطر زاد. يتلامك في زقهم فطور وكل جمهورية، يدو في الزب. طبعا انا صاحبي خلص على زقهم في عشاء وفطور. وزير الداخلية يدو في الزب كيف كيف. شكون هذا؟ يعني بعضهم الكل. عارفي مع صاحبي كيف. انا عارفي وانا الزبي. باجي قايد السبسي بيه. يدو في الزبي. شكون هذا؟ شكون الاخرين تحكي عليه؟ شكون تحكي عليه الاخرين؟ لاباس. خالد ما كان في باليش. نعم هذاك رئيس بلادي اللي نحمي فيه هنا. عايشوا بلادي. رئيس بلادي اللي نحمي فيه هنا هذاك اللي تسب فيه. حسسني بلادي. بلادي اي بلادي نخدم مادام نخدم. فك عليكم الاولاد، خلينا حبايبات. والله خليك فيها حبايبات. والله انا ما يقلقني حد، فك عليكم من في موضوع اخر، انا مغرفه اكبر من الفهم. عليا كي باش ناكلوك نحن مغرفه. ما تنجموش ما ناكلوش باش نحن بالطبيعة. ايش نقول لك؟ شفت هكا تاع مسيح. ديانتي حدا حاجة صحي، ديانتي مسيحية. هو القحبه يخلى لي فيه. لكم دين حر على دين زبي هكا. ça va انت في راسك حرة هكاك ما قلنالكش. انا حرة. شنو حرة؟ يا حرة و10,000 رب حرة. تحكي بجدك انت؟ قال لي انت شفت العرض قدامك ثم سنة في باكا باش تجي تهزني وكل حكايات. باكا اجا نقول لك انا راه ما خمم نهبط. لا هبط من كم؟ ما نهبطش. نهبط من كان هبطي العزيزة الغالية. مسكين انت. ما نحكي كان محضر المحامي نتاعي. مالا ما عجبكش؟ انصرف عايشك. احسن حاجة على فكرة انت ceinture. ceinture لا لا لا. نظموا. كان في المانيا وايطاليا والنرويج. والزبي حتى حاكم وانتم الحاكم ما تشوفوا فوق الجملة. OK ما نهبط كان بحضور المنطقة نتاعي، هذاك قانوني وقانون نطبقه. مفهومه؟ وان شاء الله واحد يحط يده على الكرم ان شاء الله يخسر حياته بالفضيحه. OK انا ما نهبطش وانا عنده قانون ينفذه ويشرب ماء. OK انا j'ai la police في ايطاليا، سبيت البوليس خلي في تونس. OK خليكم بقدركم وخليه يسب بقدري كلمتين. انا ما نهبطش وحتى ديال رب واحد ما حط يده على الزبي، اللي يحط يده عليا ينسى حياته. كلمتين. الو شد قدرك وعيش حياتك tranquille وعارف المراة على روحك وزبي الحكاية العروبي. خليك خلي الزبي tranquille ما نهبطش. سامعناك انا ما تكره يا ولدي. اسمع تحكي الزبي، اسمعني برجاني والزبي والعالم وكرتاج كل بلعته قانوني فيها مزق امه. ما نهبطش ما كرهبتش. ما عندكش الحق بعد العشرة نتاع الليل تحب ما كرهبتها. انا كرهبتي وما نهبطش. قلنا لك نحن هبط. مانيش هابطة من دير رب الكهرباء. يا ولدي نفر امور زبي، انا ما نهبطش ما كرهبتي. بلع فمك انت اسكت. ما تدخلش روحك. انا قلت لك ما نهبطش. si ما نهبطش. يرحم والديك. واللي يحب يعمل فيها يهبط زبي، انا ما نهبطش. واللي يحب يتذبح يهبط زبي تو. كلمتين انا دير رب ما نهبطش. اقل واحد فيهم قادر باش يسمعك ما تكره. يا ودي تسمعني تسمعني نسمعك 20 كلمتين. نعرفوا بعضنا وانا مانيش هابطة من رب كرهبتي. ما تصورش قداش نحن. الو ما نهبطش، احفظ قانونك وخلي زبي فيها قانوني. قلنا لك اهبط. انا ما نهبطش من كرهبتي وحتى دير رب القحبه ما يقلق زبي ومانيش هابطة من رب كرهبتي. ça va واللي يحب يخسر دير رب حياته الجملة. Tout le temps يهبط زبي تو كلمتين. يعني ومانيش هابطة وحتى حد ما يهبطني. OK، لحظة لحظة لحظه، ما تنجمش تهبطني راهو. انا هبطت، اللي حب يهبطني يجرب يهبطني. ما نحكي كان بحضور المحامي نتاعي، حتى حد ما يحكي معايا. نحن مجعولين باش نطلبوا لك المحامي نتاعك. يا ولدي انا محاميه نطلبه، حتى حد ما نجم يحكي معاه. تفضل اطلب محامي. ما نحبش اطلب الدعوة، شنو قال لك انت؟ OK. يعني الدولة على كيف تعفس اللي تحب عليه والناس كلها على كيف. انا نعفس pouvoir. صح عليك، هذيك الدنيا، صح عليك. اللي عنده حاب الفلوس. نعطيكم كابو من اوروبا يحكم تونس اللي كان هما ولا كيف؟ وانت عندك خليكم مريحين، ما تاكلوا في الخبزة والزبده ما عليها. ولا صح عليك. لازم واحد ينيك يذبح باش يجيبوهم الزبده. خلي زبوبتنا تذبح رايدين، بوليس. خلي الزبدة تذبحنا انا نحن يا في بلاصتي مادموزيل. وانتم في بلاصتكم. ما مادموزيل شهادتك نشعر بها افضل، انا ما تحكيش مع زبي برشا. صح. لا مادموزيل لا زبي. صحة ليا ونص. انا مش كيما عرفت جبين كيما كيما. لا لا، عرق جبين عرق وحدي في مخ، ça va. ربي يتوب علينا وعليك. ما رفعت في l'accident ما وقفتش معايا وتجوعبت وتقحبت ورا الزبي. توا non الزبي non. غالطة، تحب نقفوا معك بسيط. غالطة، راجل سكران يتلفح وانتم ما وقفتش معايا. امانة تتقحبوا بس المنطقة برا الزبي راه فك الزبي. اختكم من موضوعي، موضوعي تعبكم برشا. OK فك عليكم، تلاقوا في حكاية هناك على قبل. انا حكاية اقوى منكم من الاخر. انت الكبارات عاد تعرفي. انا من الكبارات وعلى الاخر وما نهبطش من كرهبتي وتقحبي ياخذ. صح عليك. صح علينا ونص. والله اعطاك الوقت. عطاني مش سجل فيديو يا زلمة، كان سجل فيديو انا مسجل حملت 2000 فيديو. كنت نحب نوصفكم سمعتكم ونيكم في بن قردان. فك عليك سجل فيديو الزبي وهي الزبي تردني star كي تسجل فيديو يزيد قحبي نجمة. OK حتى حاكم وانتم الحاكم ما فيكم فوق الجملة. OK من هذا كان بحضور المنطقة نتاعي، هذاك قانوني وقانوني نطبقه. مفهومة؟ وإن شاء الله واحد يحط يده على الكرم. إن شاء الله يخسر حياته بالفضيحة. OK؟ أنا ما نهبطش، وأنا عنده قانون ينفذه ويشرب ماء. OK؟ أنا j'ai cité la police في إيطاليا، سبيت البوليس، خلي في تونس. OK؟ خليكم بقدركم وخليه يسب بقدري، كلمتين. انا ما نهبطش وحتى ديال رب واحد ما يحط يده على الزبي، اللي يحط يده عليا ينسى حياته. كلمتين. الو شد قدرك وعيش حياتك tranquille وعارف امراة على روحك وزبي. الحكاية العروبي خليك tranquille، خلي الزبي tranquille، ما نهبطش. سمعناك لما ما تكره. يا ولدي اسمع تحكي الزبي، اسمعني برجاني والزبي والعالم وكرتاج كل بلعته قانوني فاهم الزق امه. ما نهبطش من كرهبتي. ما عندكش الحق بعد 10 نتاع الليل تحب ما كرهبتها. انا بكرهبتي وما نهبطش. قلنا لك نحن هبط. مانيش هابطة من دير رب الكرهبه. يعني يا ولدي نفر امور زبي، انا ما نهبطش من كرهبتي. بلع فمك انت اصلا. ما تدخلش روحك. انا قلت لك ما نهبطش، si ما نهبطش. يرحم والديك. واللي يحب يعمل فيها يهبط زبي، انا ما نهبطش. واللي يحب يتذبح يهبط زبي تو. كلمتين، انا دير رب ما نهبطش. اقل واحد فيهم قادر باش يسمعك ما تكره. يا ودي تسمعني تسمعني نسمعك 20 كلمتين. نعرفوا بعضنا وانا مانيش هابطة من رب كرهبتي. ما تصورش قداش نحن. الو ما نهبطش، احفظ قانونك وخلي الزبي فيها قانوني. قلنا لك هابط. انا ما نهبطش من كرهبتي، وحتى دير رب القحبه ما يقلق زبي، ومانيش هابطة من رب كرهبتي. Ça va؟ واللي يحب يخسر دير رب حياته الجملة tout le temps يهبط زبي تو. كلمتين يعني ومانيش هابطة وحتى حد ما يهبطني. OK؟ لحظة لحظة لحظه، ما تنجمش تهبطني راهو.